الو، السلام عليكم، أزول فلاون. ان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس. على بالي هاد الخطرة تقولوا لها وين داتنا هاد المصيبة هذه. ياك قلت لكم chaque fois انا نبدل لكم شوية في القناة ديالي، كل خطره واش ندير لكم باش ما تكرهوش مني، c'est ça، باش ما تكرهوش مني. انا نجيب لكم les recettes تاع الشعر، تاع الوجه، من حاجة نجربها ولا ياك قلت لكم حاجة اللي نجربها même في الاكل ديالي ولا نحب نبارطاجيها معكم، نقولوا علاه نخليها عندي، لازم نبارطاجيها معكم. ولا هكذا كاش خريجة درتها هكذا نحب نبارطاجيها معكم. المهم اليوم حبيت اول خطره يعني نحط في القناة ديالي نوري لكم برك هكذايا كيفاش نعيش في الايامات تاع الشتاء، كيفاش الروتين ديالي ولا كيفاش نجوز النهار ديالي في فصل الشتاء. وهذه هي. المهم حبيباتي، هنا كما راكم تشوفوا رحنا باش نجيبوا هاد les bûches هادو ولا الحطب هادو باش نسخنوا في فصل يعني فصل الشتاء، يعني كيفاش نسخنوا حنايا. المهم هنا كما راكم تشوفوا جبنا هذاك الحطب. هنا مازال ما كانتش vraiment كاين الثلج، كاين غير كان البرد، parce que ما نجيبوش الحطب حتى يكون الثلج ولا نكونوا جبناه من قبل. هنا كنا جبناه خلاص، دخلنا للدار جبناه، رانا نستفوه انا والزوج ديالي، رانا نستفو فيه باش نوجدوه للشتا. حنا رانا كي هذوك النمل هذوك باش نوجدوا الحطب ونسخنوا بهاد الحطب هذوما. المهم هنا انا راني نجيب له من الطوموبيل نحط له هنا، وهو راهو تاني يستف، نستفوهم هنا باش من بعد نغطيوهم باش ما يقعدوش هكذاك مشمخين، باش ما يتشمخوش، ونغطيوهم باش ما يتشمخوش، parce que علاه لو كان الا شمخوهم من بعد كي نعودو نشعلو النار ما تشعلش، دير الدخان وكاع. رانا نستفوهم هنا ومن بعد نغطيوهم. المهم هنا حبيباتي، des fois وليدي نديه انا la garderie كي ما يكونش البرد ولا هنا راني نقرعج واش حاطين هنا في الطريق، والغير عندهم الوقت هم دايرين بوبونات دايرين كلش. المهم هنا حبيباتي، هنا رحت جبت وليدي la garderie. كل خطره كيفاش، des fois كي يكون البرد ولا نجيبو هكا بالطوموبيل، des fois نروح نمشي شوية، même انا لازم نمشيو شوية، نمشيو شوية. صافي رحت جبته وفرحانه ويجري. المهم هنا حبيباتي دخلت للدار باش نشعل هذاك ال foyer، نوري لكم كيفاش نشعل النار. انايا اللي راني نشعل فيها، شفتوا الشاطره نسيي نشعلها هذاك النهار، يعني الحمد لله شعلت وما دارت ليش الدخان، يعني الحمد لله. دوك تشوفوا هنايا راهي شعلت الحمد لله. هنا ما حشمتنيش، parce que علاه des fois كي يكونوا الحطب مازال ما نشفوا، ما يكونوش ناشفين ولا شغل تاع العام اللي فات ولا يكونوا مازالهم مشمخين ولا après يدير الدخان في الدار، واش نقول لكم يطلع واحد الدخان واو تعودي ما تشوفيش اللي قدامك. mais هذاك النهار راهي ça va، هاي شعلت النار. هنا راني نوجد يعني في الحطب منها نسخنو، كان parce que هذاك النهار vraiment vraiment كان البرد، كان vraiment البرد. هنا منها نسخنو في الدار. وهذاك النهار ديسيديت واش ندير لداخل حبيباتي، ديسيديت ندير واحد طويجن الله الله لداخل باش يعني بهذاك اللي نتعشاو. كنت دوزنت هكا وجدت لها هكا للدراري واش ياكلوا. الدراري شتو ما ياكلوش الماكلة ديالنا، يحبوا غير سباغيتي مقارون غير les pâtes. هاد الطواجن هادو هما خاطيهم، هاد الطواجن هادو. هذاك النهار انا يعني ما درتش كاش حاجة هكذا، يعني غير هكا جواز تاع القرنون، جلبانه، فول شوية هكا زروديه، درت برك هكذا طويجن خفيف برك هكذايا. دوك نوري لكم هذاك الطاجين هذاك، قعدوا معايا ما تروحوش، راح نوري لكم هذاك الطاجين هذاك ونوري لكم واش طيبت برك هكذا حاجة خفيفة برك هذاك النهار، نوري لكم واش طيبت، كيفاش تاني تنجوز. انا حبيت نبارطاجي معاكم برك كيفاش نجوز يعني la journée تاعي. ما درت لكمش كلش كلش كلش، ما درت لكمش كلش، بصح درت لكم غير هكذا برك شوية منا شوية منا. هذا ما كان، نوري لكم برك كيفاش حنا عايشين هنا في كندا. انا ليا ماشي قاعدتك للناس، كل واحد وكيفاش. المهم حبيباتي، ومن بعد نوريكم الطاجين اللي درتو لداخل. هنا حبيبتي كما راكم تشوفوا دخلوا دراري من l'école. انا نحب من داك يدخلوا هكا الدراري نوجد لهم هكا كاش حاجة ياكلوها ولا عفسه هكا سخونة ولا كل خطره واش ندير، من داك الخفاف من داك بغرير. هذه سيرين تحب هذا، تقول لكم واو. انا تاني ولا غير نموت عليه، اعطيني هذا، ما تعطينيش كاع فايس تاع اللوز، لا بقلاوه ولا والو، نحب هذا نموت عليه. انا يجيني شغل فيه ريحه الخفاف. ما كاش اللي ما يعرفوش هذا، على بالي بلي كاع تعرفوه. juste الخبز مقطع ديريه في الحليب والبيض وتقليه وديري له برك العسل، هذا ما كان سيداتي، خفيف ظريف. même الخبز يعني ما تقاسبيش لي ما باش ما ترميش الخبز. ولا انا هذاك النهار والله ما كان عندي خبز يابس، جبته من ال congélateur وقطعته، ما عنديش الخبز يابس parce que ما نجبدش بزاف، صافي ما رميتوش، ما نرميش يعني vraiment الخبز. المهم هنا حبيبتي راهو هنا كما راكم تشوفوا ماياس جا او يشرب القهوه، هو يحب القهوة ما يحبش les au chocolat. هنايا حبيبتي ها وليك هذاك الطويجن après درتو يطيب الداخل، دوك نقرعج لكم واش الداخل كاين. المهم هنا مازال pas vraiment طاب طاب، بصح معليش راح نقرعج لكم كي يطيب في la fin. سيرين هي اللي تقول لكم واش راح ناكلو. هذاك النهار قالت لي انا اللي خلي انا نقول لهم واش راح نطيب هذاك النهار. المهم حبيباتي راح نفتح لكم الطاجين، voilà surprise. هنا مازال ما طابش، juste قلت لكم جلبانه والفول وقاعيتك. المهم حبيباتي هذا هو واش ندير في la journée. هنا دوك انا نغلق عليه، ما نخليش هكذاك، شوفوا نغلق عليه وهنايا وين نستف هكذاك الحطب ديالي وانا نديرو داخل ونغلق عليه باش يطيب هنا هكذا باش يطيب. المهم هنا نخلي حبيباتي سيرين تقول لكم واش كاين. Allô, aujourd'hui c'est Cyrine qui va vous montrer des choses. Donc, juste pour vous dire, nous au repas, les enfants, on va avoir du macaroni avec des boulettes de viande. Ça a l'air trop, trop, trop bon. On va avoir déjà tout ça. Et aussi, il y a ceci. En fait, je sais pas trop c'est quoi. Mais bon, c'est un dîner pour les parents. Donc, ce sera ce que les parents vont avoir. Sésame, ouvre-toi. Ta-ta-ta. Oh, voilà. Et aussi, on n'a pas fini parce que... Et aussi, il y a ça. Bon, c'est pour toute la famille. Je vais vous montrer un juste ici. Ça s'appelle des samosas. C'est vraiment trop bon. C'est piquant, il y a des patates et plein de légumes dedans. Oh, regardez, il y a de la patate là qu'on voit beaucoup, beaucoup, beaucoup. On l'a acheté chez Adonis. Chez Adonis, oui. Et c'est vraiment, vraiment trop bon. Donc moi, même, je crois que je vais le goûter. Voilà حبيبتي حبيت نقسم معاكم هذا واش يعني واش ندير قاعدتك في la journée. Après نزيد نكمل لكم هذا برك عشانا وجدتو راهو طاب على هذاك النار هذيك اللي قلت لكم عليها وبعدين نكملوا la vidéo، ما تروحوش. المهم حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم هذاك الطاجين هذاك، وخليت سيرين قالت لك انا اللي انا نهضر شوية، تحب تهضر سيرين، قالت لكم انا اللي نهضر شوية. هنا حبيباتي من داك نخرج نضربوا شوية البالا هكذا، نقيو شوية la neige. انا des fois والله كي دي خاطري ولا نخرج نقي ومنها نتعاونوا في الدار. اكو تعرفوا الراجل كي يكون يخدم في الدار ولا moi نتعاونوا، كي يكون ما يكونش عندي شغل في الدار ولا نخرج نحي، ومنها تاني يعني نبدل شوية الهواء، نشونجي شوية الهواء. هنا حبيباتي راني نقي هنايا غير قدام الدار، و même temps قلت نخرج نوجد سما نوجد هاد البلاصة هادية، surtout وين هنا وين يدخل هنا هاولك هنا هاد البلاصة باش يجوز ال facteur بك باش يحط البريات، si يلقاها معمره ب la glace ولا ما يقدرش، يقول لك ما نطلعش، يعود تاني ما يجيبلناش هذوك، ما يطلعناش البريات هذوك للدار ولا، parce que علاه عندي اللي هيكا les escaliers و راهي فوق la batelote. هي normalement ندير وحده لتحت mais ما درتش. كنا حنا نديرو هذاك ال tempo هذاك وين نخبيو طوموبيل، après داه الريح ما درناش. المهم هنا حبيباتي الناس رايحة وجاية. هنا دوكا قلت نكمل غير نقي هنا فوق هنا في طوموبيل نقي باش. يطيح كلش، يعني هذاك الثلج كي يطيح كلش، ومن بعد واحد هذاك الثلج كاع كي يطيح في الارض، غير juste برك واحد ينقيه برك هكذا. هنايا كيما راكم تشوفوا راني nettoyer، نحيو في هذاك الثلج انا وسيرين. انا نقصرو وانا رانا نقصرو ونحيو في la neige انا وياها. هي قالت لي تاني، شافتني نخرج، قالت لي: ماما، نجي معاك. هيا قلت لها: روحي تجي معايا، و même temps نديرو فيديو صغيور نوري لكم برك كيفاش رانا عايشين هنا في كندا. والله العظيم غير الصيف هنا نقول لكم واو، ما شاء الله، بصح في الثلج هذا الشتاء والله غير عيينا منه. ما نكذبش عليك، انا البرد هذا ما نحبوش، عييت منه. المهم هنا حبيباتي، شوفوا الشطره راهي كملت، قولوا لي ما شاء الله، الله يبارك. هاني نقيت، ما نقيش ليكا parce que جانا من بعد يدبر راسو. نقيت غير هنايا، قلت لكم الدخلة ديالنا والدخله وين يجوز normal، وين يجوز هذاك ال facteur هذاك، درنا له الطريقة وليك هنا. قلت لكم باش يطلع les escaliers صافي، لازم نقي له شوية هنايا. هذه هي حبيبتي. هنا خليت سيرين راهي تكمل هي تاني تنقي، خليت لها الحق ديالها parce que قالت لي: ماما، خليني نقي. دوكا تكمل غير شوية ما وتعطيها تروح تلعب. هاي لك، هاي جات لهنايا دوكا، هاي لك هربت وجات تلعب. انا راني نهضر وهي جات لهنا تلعب. هنا سيرين راهي تلعب شويه، après قلت لها خلاص لازم ندخلوا للدار باش ندخلوا شوية هذوك les bûches للدار باش يكونوا ناشفين، ما يكونوش مشمخين. هنا قلت لها مشي دوكا ندخلوا شوية parce que خلاص عييت، نقيت هذاك عييت. رانا هنايا كيما راكم تشوفوا هنا وين استفنا هذاك الحطب، ندخلوهم للدار. هنا سيرين ندخلوهم انا وياها، نحطوهم بك عند الباب وهو يدخلهم. هذه هي حبيباتي، خلاص النهار تاع اليوم هذا، الحقنا لليل، الحقنا الليل. ها كملت la vidéo تاعي. قلت رحت درت هكذا شوية لاتاي هكذا، سهره تاع الليل لازم لنا شوية لاتاي هكا. قلت طيبت لاتاي باش تخلص السهرة تاعنا. المهم حبيباتي، هذا هو كيفاش حبيت بك نوري لكم كيفاش نجوز la journée تاعي. ان شاء الله يكون يعجبكم la vidéo تاعي ونشكركم بزاف. انا دوكا حبيباتي نخليكم، نزيد نجيب لكم فيديوهات واحد اخرين كما قلت لكم وين راحت ولا نحب ن partager معكم كلش. وانتم ما تنساوش ثاني تشجعوني باش نزيد نجيب لكم فيديوهات واحد اخرين. انا نقول لكم bye، مع فيديو اخر. bye حبيباتي.